السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حروف الهجاء. حروف الهجاء: ألف باء تاء ثاء، ألف باء تاء ثاء، ألف باء تاء ثاء، ألف باء تاء ثاء، جيم حاء جيم حاء جيم حاء خاء، جيم حاء جيم حاء جيم حاء خاء، ألف باء تاء ثاء، ألف باء تاء ثاء، ألف باء تاء ثاء، جيم حاء جيم حاء جيم حاء خاء، دال ذال راء زاء، دال ذال راء زاء، دال ذال راء زاء، دال ذال راء زاء، سين شين صاد ضاد، سين شين صاد ضاد، سين شين صاد ضاد، سين شين صاد ضاد، طاء ضاء عين عين، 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 فاء قاف كاف لام، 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 ميم نون هاء واو ياء، ميم نون هاء واو ياء، ميم نون هاء واو ياء. For authentic Islamic information, please log on to www.askislampedia.com.